عندنا اي ان يقال الانتيغرال ديال 4 اكس 6 ناقص 2 اكس 5 زائد 11 اكس 4 ناقص اكس 3 زائد 11 اكس كاري زائد 2 اكس زائد 3 على اكس فاكتور ديال 1 بليس اكس كاري على بويسونس 1 بليس اكس على بويسونس 3 ديال اكس. من درنا ديكومبوزيسيونيلمون سامبل لقينا بان هاد لا فراكسيون غاسولني تساوي 3 على اكس زائد اكس ناقص 2 1 بليس اكس كاري اكسيتيرا. دابا خصنا نحسبو هاد الانتيغرال، غنحسبو هاد الانتيغرال. هاد الانتيغرال اي لينيير، دونك غادي نفرقو الانتيغرال غتجينا هي 3 الانتيغرال ديال 3 على اكس دي دو اكس زائد الانتيغرال ديال اكس ناقص 2 سيغ 1 بليس اكس كاري دي دو اكس زائد الانتيغرال ديال 3 سيغ 1 بليس اكس كاري لو تو كاري دي دو اكس زائد الانتيغرال الاخر ديال اكس بليس 1 سيغ 1 بليس اكس كاري لو تو على بويسونس 3 دي دو اكس. ساهل مزيان. دونك 3 غنخرجها بقى لي الانتيغرال غتجيني هنايا اكس. شنو البريميتيف ديال ان سيغ اكس؟ الا بغينا نسهل القضيه هادي راه اكس بريم على اكس دي دو اكس. شنو البريميتيف ديال هادي؟ الالام. مزيان. هادي اش غندير ليها؟ غنفرقها حتى هي. غنفرقها علاش؟ حيت لا 1 بليس اكس كاري لا ديريفي ديالي 2 اكس. انا عندي اكس دونك عندي لا ديريفي مخبيه ناقص نفرقها. دونك نفرق هادي غتجيني اكس سيغ 1 بليس اكس كاري دي دو اكس ناقص 2 الانتيغرال ديال 1 سيغ 1 بليس اكس كاري دي دو اكس. وشنا هي لا بريميتيف ديال 1 سيغ 1 بليس اكس كاري؟ هي الكتونجونس. مزيان. هادي زائد 3 غنخرج 3 وغادي تبقى ليا 1 سيغ 1 بليس اكس كاري لو تو كاري دي دو اكس. بريميتيف ديال 1 سيغ 1 بليس اكس كاري لو تو كاري. بريميتيف ديال هادي ديجا هي ليكزو اللي كنت درت قبل لو كنت لحتو ديال اي ان ديال لا سويتش اي ان ديفيني بار اي ان ايكال لانتيغرال دو 1 سيغ 1 بليس ناخدو حنا اي بليس اي كاري على بويسونس ان دي دو اي. قلت بان هاد لا سويتش تتساوي، قلنا بان هاد لا سويتش تتساوي هي اي بليس كونستانت سي ان ايكال 0 ولا ارك طونجونت. هادي خصها تحفظ عن ظهر قلب. ارك طونجونت اي زائد كونستانت سي ان ايكال 1. سينو يعني سينو ستادير ان كبر من 2 كالكو سوا ان سوبيريور ايكال 2. عندي اي ان عندي غولاسيون دو ريكورونس اونتر اي ان اي ان موان 1. يعني باش نحسب اي ان خاصني اي ان موان 1. دونك هي 1 سيغ 2 ان موان 1 اي سيغ 1 بليس اي كاري تو لا بويسونس ان موان 1 بليس 1 موان cette expression là 1 sur 2 fois n moins 1 tout ça fois in moins 1. دونك لقينا بان اي 2 شحال تساوي؟ هي الانتيغرال ديال 1 سيغ 1 بليس اي كاري لو تو على بويسونس رومبلاسي ان بجوج دي دو اي. شحال تساوي هادي؟ غنجينا رومبلاسي ان بجوج تجينا واحد لي جوج تجيني هي اي سيغ 1 بليس اي كاري تو على بويسونس عندك جوج ناقص واحد هي واحد سا مارش زائد واحد ناقص واحد لي جوج على بويسونس جوج فاكتور ان موان 1 هي واحد ناقص واحد لي جوج. ها هي ديجا حسبت واحد لي جوج. دونك جوج ناقص واحد ناقص واحد لي جوج هي واحد لي جوج زائد واحد على جوج اي ان موان 1 اي 2 هي اي 1 ان موان 1 هي اي 1 اي 1 ها هي عندي فوا ارك طونجونت اي زائد كونستانت سا مارش. دونك هادي اي 2 وها هي عندي اي 2 عندي خاصني غير نغومبلاسي اكس باغ اي. دونك اي 2 عندي هنايا كيما تشوفوا هنا عندي 1 بليس اكس كاري لا ديريفيت 1 بليس اكس كاري جو تخوف 2 اكس. ها هو عندي اكس خاصها جوج تاع هاد الانتيغرال نفرقو زائد الانتيغرال ديال اكس سيغ 1 بليس اكس كاري لو تو على بويسونس 3 دي دو اكس زائد 1 سيغ 1 بليس اكس كاري sur la puissance لا دي دو اكس. هنا عندي 1 بليس اكس كاري لا ديريفيت تعطيني 2 اكس. دونك نضرب في جوج نقسم واحد على جوج. مزيان.
وهنا تادي لهنايا ان بليس اكس كاري لا ديريفيتيف تعطيني دوز اكس، دونك غنضرب جوج ونقسم واحد على جوج. مزيان. الوغ الاخرى ها هي كتبتها هنايا سامارك دونك ايكال تلاتة. شنو البريميتيف ديال هادي اللي معرفتش؟ البريميتيف ديال هادي انا غنذكرو هنا. بريميتيف لا ديريفي ديال الان، لا ديريفي ديال الان دو اي بريم هي اي بريم سور اي. دونك عندي اي بريم سور اي بريميتيف ديالي الان هنا الفالور ابسولي معرفتش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، دونك هي الفالور ابسولي دو يو. اي هنا عندنا هي اكس، دونك هي الان الفالور ابسولي دو اكس زائد ان دومي. شنا هي هادي سان غيان كو دوز اكس هي ان بليس اكس كاري بريم ان بليس اكس كاري بريم على ان بليس اكس كاري دي دو اكس. تا هادي البريميتيف ديالها هي الالان تراجعو ليها ناقص جوج ان سي ان بليس اكس كاري. هادي البريميتيف ديالها هي الارك طونجونت اكس. هاهي بتي رابيل ارك طونجونت يو لا ديريفي ديالها هي اي بريم سور ان بليس اي كاري. دونك هادي سو ني غيان كو البريميتيف ديالها سو ني غيان كو الارك طونجونت دو اكس زائد 3 فوا 1 سور 1 بليس اكس كاري تو كاري. هادي هي اي دو، دونك تساوي نضرب 3 في هاد اكسبريسيون لا، دونك هي 3 على جوج اي عندي هنا اكس، دونك هي اكس سور 1 بليس اكس كاري زائد 3 على جوج ارك طونجونت اكس زائد واحد لا كونستانت سي. اونسويت هنا ساليت مع هادي، دابا غندوز لهادي. هادي زائد ان دومي خارجة ديالها برا، و دوزيك شناهي؟ هي لا ديريفي ديال ان بليس اكس كاري، دونك ان بليس اكس كاري بريم سير ان بليس اكس كاري تشوف لا بويسونس 3 دي دو اكس. مزيان. زائد شناهي هادي؟ لانتيغرال ديال ان بليس اكس كاري لا بويسونس 3. هادي راه هي هادي غير عطيت الان 3، دونك سيتادير اي 3. نمشي نحسب هنا اي 3، غنكتب هنايا دونك اي 3 تساوي غنغومبلاسي بتلاتة هنايا، غتجيني هنايا 3 ناقص 1 هي 2، دونك 1 لجوج هي 1 ل4، غتجيني 1 ل4. غتجيني هنايا هي اي سور 1 بليس اي تو كاري على بويسونس 2 زائد غتجيني 1 ناقص 1 ل4 هي 4 ناقص 1 هي 3 على 4، 3 على 4 فوا اي 2. اي 2 عندي انا ديجا حسبت اي 2، دونك هي 1 سور كار اي سور 1 بليس اي كاري لو تو كاري زائد 3 على 4 فوا 1 دومي هي شحال؟ هي 3 على 8 اي سور 1 بليس اي كاري زائد 3 على 8 زائد 3 على 8 ارك طونجونت اي، ارك طونجونت اي ها هي زائد واحد لا كونستانت سميها سي بريم. دونك هادي اي 3 غنغومبلاسي هنا، دونك زائد 1 ل 4 اي عندي هنا اكس، دونك هي اكس سور 1 بليس اكس كاري لو تو كاري زائد 3 على 8 اي هي اكس سور 1 بليس اكس كاري زائد 3 على 8 ارك طونجونت اكس زائد واحد لا كونستانت سي بريم. مزيان. دونك تساوي تي رابيل لا قلت نفكركم في هادي، عندي بي الان دو اش تساوي هادي هي الان دو كوا ا لا بويسونس بي. دونك هنايا 3 غطلع تدخل غتولي الان دو اكس لا بويسونس 3 بليس ان دومي. هادي البريميتيف ديالها شناهي؟ اي بريم على اي، اي بريم على اي بريميتيف ديالها هي الان اي، دونك هادي الان فالور ابسولي دو 1 بليس اكس كاري. مزيان. ناقص جوج ارك طونجون دو اكس زائد 3 على جوج اكس سور 1 بليس اكس كاري. مزيان. زائد 3 على جوج ارك طونجونت اكس، خدي هادي تا هي غنزيدوها تكون هنا زائد 3 على جوج ارك
طونجونس إكس زائد سي زائد ان دومي. هادي شناهي؟ شناهي بريميتيف ديال U prime sur E à la puissance n. Ah, un petit rappel. Il est dérivé 1 sur 1 moins n fois 1 sur E à la puissance n moins 1. Il est dérivé I prime E à la puissance n. Donc la primitive de I prime sur E à la puissance n est 1 sur 1 moins n fois 1 sur U à la puissance n moins 1. أنا هنايا عندي 3 دونك n égale 3. دونك بريميتيف دو سات اكسبريسيون لا شناهي؟ هي 1 على 1 ناقص 3، يعني ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 2 1 على U على بويسونس n موان 1. دونك 1 إي عندي أنايا 1 بليس إكس كاري على بويسونس n موان 1. 1 موان 1 هي 3 ناقص 1 هي 2 زائد 1 على 4 بلاتي أطون نسيت 1 على 2 لي كانت برا، 1 على 2 كنت غنساها، زائد 1 سيغ كار إكس على 1 زائد إكس كاري لو 2 كاري زائد 3 على 8 إكس سيغ 1 بليس إكس كاري زائد 3 على 8 أرك طونجونس إكس زائد سي بريم. مزيان. دونك هادي شحال تساوي؟ عندي الان دو ا بي يساوي الان دو ا زائد الان دو بي. سا مارش. دونك سا فوا سا نطلع بعدا ان دومي هنايا. واحد الحاجة 1 بليس اكس كاري 1 بليس اكس كاري هادي ديما موجبة، دونك نحيد الفالور ابسولي ونطلع ان دومي. طلعت ان دومي هنايا غتولي هي جذر وغنضرب هادي في هادي، دونك غتولي هي الان فوالا غنساوي إكس على بويسونس 3 فوا غاسين 1 بليس إكس كاري. مزيان. دونك هادي مشات مع هادي، نقدر نجي ندير ليها بحال هكا باش منتلفش هادي مع هادي. ناقص 2 أرك طونجونس إكس زائد 3 على 2 إكس، هاي أرك طونجونس خوتها و هاي وحدة أخرى تاني خوتها. دونك نجمع هادو 3 على 2 زائد 3 على 8 غنضرب هنا في 4 نضرب هنا في 4 تولي 12 على 8. 12 على 8 زائد 3 على 8 هي 15 على 8 ناقص 2. دونك 15 على 8 ناقص 8 ناقص 15 على 8 ناقص 16 على 8 ناقص 1 على 8. دونك ناقص 1 على 8 أرك طونجونس إكس. دونك هادي مشات مع هادي تفكيت مع جمعتهم. دونك غنشوف لي عندهم 1 بليس إكس كاري في المقام 1 بليس إكس كاري كاين هادو كاين هادي. دونك نضرب في 4 نضرب في 4 تجيني 3 في 4 12 12 على 8 زائد 5 على 8 زائد 3 على 8 دونك هي 15 على 8 15 على 8 إكس سيغ 1 بليس إكس كاري. مزيان. دونك هادي نسات مع هادي باش مندوخش، شوف لي هادي زائد هادي، هنا 1 على 4 وهنا ناقص 1 على 4، هنا كاين 1 هنا كاين 1 وهنا كاين إكس. دونك غنعمل 1 على 4 دونك زائد 1 على 4 عامل إكس إكس ناقص 1 على 1 بليس إكس كاري لو 2 كاري. دونك هادي مشات مع هادي غي زائد سي ان زائد سي ان بريم غنسميها كا، ندير كالكو سو كا ابارتيغ ار. شوف هادي واش يمكن ليا نعاود نقادها. دونك هادي حد هنايا مقدرش ندير شي ايطاب اخرى، دونك ناقص من اك طونجون زائد صافي. دونك اي 6 l'intégrale de 4 x 6 ناقص 2 x 5 زائد 11 x 4 ناقص x 3 زائد 11 x كاري زائد 2 x زائد 3 سيغ x فاكتور 1 بليس x كاري سو لا بويسونس 3 ديال x. لقيتها بأنها تتساوي ln دو x سو لا بويسونس 3 بلا سوري فغاسين 1 بليس x كاري ناقص 1 على 8 أرك طونجونت إكس نبدا بهادي زائد 15 على 8 إكس سيغ 1 بليس إكس كاري
زائد واحد ضربة x moins 1 sur 1 plus x carré le tout carré z k quel que soit k appartient à R.